يلعبوا مع اطفالهم زي ما احنا شايفين، وبيبقى وقت ظريف. بس مش كل حاجه بيعرفوا يعملوها، يعني معظم الاباء مثلا ما بيعرفوش يستخدموا المكنسه الكهربائيه قدام اطفالهم، ما عدا الطفل الصغير اللي وقع في حب صوت المكنسه الكهربائيه، لان عاده الاطفال الصغيرين بيخافوا منها جدا. بالظبط، لان صوتها عالي، صوتها بيخوف وبيخض الطفل. لكن الطفل ده مختلف. الطفل الصغير ده ظهر في مقطع فيديو على موقع اليوتيوب وهو واقف جنب المكنسه الكهربائيه، وبيقوم كمان بتشغيلها ومش حاسس بالخوف خالص من الصوت المزعج بتاعها. ده غير كمان ان هو كان يعني منبهر قوي، وعلى وشه كده في يعني اكسبريشن، في انبهار بالصوت اللي هو بيسمعه. واضح عليه طبعا كل علامات الانبهار. يمكن مش الاطفال بس اللي بيخافوا من اصوات المكنسه، لو كمان في حيوانات اليفه في البيت بيخافوا جدا وبيجروا يستخبوا اول ما المكنسه بتشتغل. بتلاحظي دايما؟ طبعا بالظبط، اي حاجه، مش بس لو في بقى حتى غساله شغاله